FM، الكلمة ليك. لا، مش حلقة choquante تاع الليلة. الشخصية هو. شفت كل الاسماء اللي صدرت في القائمة في فيسبوك وسوقنا وكذا، ثم اسماء حتى واحد ما يعرفها ومش تصدم الناس وموجودة في الحلقات. ثم مفاجات اخطر مما يتداول في الفيسبوك. Cap FM، الكلمة ليك.